إنا لله وإنا إليه راجعون. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله. صلى الله وسلم عليك وعلى أهل بيتك المظلومين. لعن الله الظالمين لكم والغاصبين لحقكم يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. خان الزمان بنا فشتتنا كما خانت بنو صخر ببيعة مسلمين. تالله لا أنساه بين العدا وجبينه كالبدر في ليل العجاج المظلمين. شهم نمته إلى البسالة هاشم والشبل للأسد المجرب ينتمي. حتى إذا ما أثخنوه بالضباء ضربا وفي وسط الحفيرة قد رمي جاءوا إلى ابن زياد فيه فمذ رآه للقصر قد وافاه غير مسلم قال اصعدوا للقصر وارموا جسمه ومن الوريدين اخضبوه بالدم. صعد وبمسلم والدمع يجري من العين وجه بوجهه للحجاز خاطبه يا حسيننا مقتول ردوا لا تجوني خانوا أهل الكوفة عقب ما بايعوني وللفاجر ابن زياد كلهم سلموني مفروض وانتو يا هل عني بعيدي. يا ليت هالدم الذي يجري على القايا مسفوح بين يديك يا مكسور الأضلاع. يا حيف من
منك ما احتضيت بساعة ودايا بيني وبينك يا حبيبي فرق البيت. لكنما الأمر والمرجع لله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين. محطات عند سفراء المولى أبي عبد الله الحسين صلوات الله وسلامه عليه. المحطة الأولى في بيان ما هو المراد من السفارة. مفردة السفارة وكمادة لغوية سفراء هذه لها حضور في النصوص الدينية، فتجد مثلا في الزيارات الواردة عن أهل البيت عليهم السلام، كما في زيارة النبي السلام عليك يا أيها السفير بين الله وخلقه، وأيضا في زيارة أمير المؤمنين الزيارة الغديرية السلام عليك أيها السفير بين الله وخلقه. وكذلك في زيارة أبي عبد الله الحسين عليه السلام في النصف من رجب وفي بداية رجب والنصف من شعبان، السلام عليك أيها السفير وابن السفير. في موارد مختلفة وردت مفردة السفارة. أيضا في القرآن الكريم كرام سفرة، حينما عبر ووصف الملائكة بأنهم سفرة. ومن أكثر الموارد التي وردت في التاريخ الشيعي في موردين اثنين. مورد الأول هي في السفارة عن المولى أبي عبد الله الحسين عليه السلام، وفي السفارة عن المولى صاحب العصر والزمان أرواحنا لتراب مقدمه الفداء. لكن هل كل هذه الموارد مفردة السفارة بمعنى واحد؟ لا، معنى مختلف. احنا نركز على ما يتعلق بالسفارة التاريخية، سفارة السفراء عن الحسين عليه السلام والسفراء عن صاحب الزمان عجل الله تعالى فرجه. مفردة السفارة ذكرت لها عدة معان واستعملت في معاني مختلفة، ما أريد أدخل في هذا الجانب بشكل كبير، لكن أكتفي بذكر استعمالات ثلاثة. استعمال الأول أن السفارة أو السفير المراد منه هو الرسول بين جهة وأخرى، فلما يرسل أحد لأداء وظيفة معينة، هذا الرسول الذي يرسل بكتاب أو لأداء وظيفة أخرى، يعني هذا يعبر عنه بالسفير. المعنى الثاني هو النائب الذي ينوب عن شخص ما، سواء كانت نيابة عامة، نيابة خاصة، مطلقة، مقيدة، هذا النائب يعبر عنه أيضا بالسفير. هذا معنى ثاني. معنى الثالث الذي استعملت فيه هذه المفردة هو الشخص الذي يكون طرفا أو سببا للصلح، يعني لما تصير جهتين بينهما خلاف، قبيلتين، مجتمعين، دولتين، أي شيء، جهتين مختلفتين بينهم حرب، الطرف الذي يدخل للإصلاح بينهما هم يسمى سفير. إذن هذه استعمالات ثلاثة. السفارة التي عن الإمام الحجة عجل الله تعالى فرجه، والسفارة التي هي عن الإمام أبي عبد الله الحسين عليه السلام، هل هي بمعنى واحد؟
يعني لما نقول سفراء الحسين نفس المعنى هو الذي يراد لما يقال سفراء الإمام صاحب الزمان. لا، في الواقع المعنى مختلف. احنا سبق في شهر رمضان المبارك أن وفقنا في آخره هذه السنة الفائتة أن تطرقنا إلى السفراء، وأشرنا إلى أن السفير الذي هو عن صاحب العصر والزمان هو النائب الذي يقوم مقام الإمام عليه السلام. يعني هذا إذا قال كلمة كأن الكلمة الذي قالها من؟ هو الإمام. وإذا فعل فعلا فإن الفعل هو فعل الإمام عليه السلام. وجميع الأمور التي يؤديها هو يؤديها عن من؟ عن الإمام صلوات الله وسلامه عليه. طبعا مو الإمام قال هذا سفيري، يعني نفس النص ما فيه أن الإمام يقول هذا سفير بهاللفظ، لا، لكن الإمام عليه السلام ماذا يشير إلى هؤلاء؟ مثلا لما تأتي إلى السفير الأول أو السفير الثاني فإنه يقول فإن أدى فعني يؤدي، وإن قال فعني يقول، فخذوا بقوله والتزموا بحكمه. شوف الإمام وإيش يأكد على جنبة أن هذا إذا قال فعني يقول، وإن أدى فعني يؤدي، فخذوا بقوله والتزموا به، إلى آخر النصوص التي وردت تؤكد على هذه الجنبة. هذا يعني الإمام مو بس يقول هذا نائب، هذا نائب إلى النيابة التي يعني نيابة مطلقة من جهة، ونيابته نيابة خاصة بالإمام عليه السلام. فالمهم أنه مقالته مقالة الإمام، فعله فعل الإمام، كل شيء يؤديه عن الإمام عليه السلام. هذا المعنى لا ينطبق على سفراء المولى أبي عبد الله الحسين عليه السلام. نعم ينطبق على واحد بس، وهو مسلم بن عقيل صلوات الله وسلامه عليه. أما بقية السفراء مو معناته أن ذا ينزل من مقامهم، لا، نقول لكن ذول سفارتهم بمعنى مختلف. والآن يأتي الكلام شلون إن مسلم بس هو دون بقية السفراء الذي يمكن أن ينطبق عليه هذا المعنى، ومن هم هؤلاء السفراء؟ هذا الذي يتضح في المحطة الثانية من حديثنا. قبلها صلوا على محمد وآل محمد. على محمد صلي وسلم على محمد وآل محمد. المحطة الثانية في بيان السفراء. السفير الأول وهو الغني عن التعريف مسلم بن عقيل ابن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. طبعا مسلم لما واحد يريد يتحدث عنه أكو جوانب كثيرة متعددة، لكن يكفي ده النص الذي ورد عن رسول الله صلى الله عليه وآله قال تبكي عليه عيون المؤمنين. يعني مسلم من الذين يستحقون أن يذرف المؤمنون الدموع لأجلهم، وهذا يكفي مسلم هذا الأمر. سفارة مسلم عن الحسين عليه السلام متى كانت؟ طبعا أنا لا أتحدث عن شيء يعني بالتوسع عن مسلم عليه السلام، باعتبار يطرح عن مسلم، وهم أريد أن نمر على بقية السفراء تباعا الذين يقل ذكرهم. مسلم متى كانت سفارته عن المولى أبي عبد الله الحسين عليه السلام؟ بعد أن جاءت الكتب التي أرسلت إلى سيد الشهداء
آخر كتاب أو آخر الرسل الذين جاءوا إلى الحسين عليه السلام هم هانئ بن عروة وسعيد الحنفي رضوان الله تعالى عليهما. فالحسين لما كثرت الكتب كتب الآن كتاب وأراد أن يبعث بسفير إلى أهل الكوفة، فأخبرهم أن آخر من وصلني أو وصلتني كتبكم وآخر ما وصلني كان من سعيد وهانئ، إلى أن قال وإني، شوف تعبير الإمام في حق مسلم، وإني باعث إليكم بأخي وابن عمي وثقتي، وعلى أيضا إضافة الفخر اللي هو فخر الدين الطريحي أعلى الله مقامه، وأيضا في مقتل أبي مخنف، والمفضل عندي مسلم بن عقيل، هم هو أخو الحسين وابن عم الحسين وثقة الحسين والمفضل عند الحسين. شوف هذه أوصاف الإمام عليه السلام جاي من خلالها ينزل مسلم منزلته هو، بحيث إذا قال مسلم كلمة فإن هذه الكلمة ماذا؟ هي كلمة الحسين عليه السلام. وإذا فعل الحسين فعلا، فعل مسلم فعلا، فإن الذي فعل هذا كأنه فعل من؟ فعل الحسين صلوات الله وسلامه عليه. وإذا حكم مسلم بحكم فإن هذا الحكم هو حكم الحسين صلوات الله وسلامه عليه. وشوف الحسين ما قال هو أخوه يعني بس أخوه، شوف أخوة من جهة، طبعا هذه أخوة ما يريد بها أخوة النسبية، وإنما يريد بها شيء آخر، أخوة الإيمانية التي تجلت في مسلم صلوات الله وسلامه عليه مع الحسين. ابن عمه ثقته أن يكون ثقة المعصوم، وأن يكون المفضل عنده، هذا مو أمر عادي. لهذا ويش بهالمعنى يمكن أن يقال أن مسلم سفارته كسفارة من؟ كسفارة أولئك. ولعل هذا أيضا ما يتضح من فعل أهل الكوفة لما جاءهم مسلم، ايش سووا؟ قاموا يبايعون مسلم. يعني الآن لو كان هذا رسول عادي بس رسول يؤدي كتاب يعني ونص الكتاب ما في يعني أنه خذ البيعة من أهل الكوفة، ما مكتوب في الكتاب أنه هو يلا خذ البيعة، إنما بعثه يرى الأمور، لأن أهل الكوفة وش صاروا يبادرون إلى بيعة مسلم. فدول واحد من اثنين، يا أما أن هذا رسول عادي وهذا الذي تسطره هذه الكلمات يصير بيعتهم لمسلم تختلف عن بيعة الحسين، لأن أنت حين كل واحد ترسله بمهمة يصير أنك يعني تنبئه بأمور وكأنك تنبئ صاحب المرسل. لا، أنا أرسلت له مهمة مو معناته أنه يقوم مقامي، هذا جاي يؤدي مهمة معينة بس، أما أنه يقوم بجميع أدواري لا. فذول أهل الكوفة لا، مع ذلك جوش بايعوا مسلم بن عقيل. مسلم جلس هذا المجلس وبويع المسلم كل هذا البيعة، لكن عن الحسين صلوات الله وسلامه عليه. هذا يظهر على أنهم أيضا فهموا أن هذا يحل محل الحسين صلوات الله وسلامه، كلمته كلمة الحسين، فعله فعل الحسين صلوات الله وسلامه. إذن هذه سفارة من؟ مسلم بن عقيل. شوف كيف التعبير. تعال إلى السفير الثاني وهو سليمان بن الرزين رضوان الله تعالى عليه، المكنى بأبي الرزين. سليمان بن رزين هذا هم بعثه الحسين في نفس الوقت اللي بعث فيه مسلم، لكن وين بعثه؟ هذا بعث إلى البصرة. هذا لما جاء إلى البصرة الحسين عليه السلام أعطاه 7 كتب،
كلها بنفس المضمون، يؤديها إلى 7 أشخاص، 5 منهم معروفين أنهم أصحاب قبائل، رؤوس قبائل، و2 لعلهم من الوجهاء وأصحاب النفوذ والكلمة. فلما أعطوا الكتب أخذوا الكتب، ذول 7 واحد منهم فقط الذي استجاب للحسين صلوات الله وسلامه عليه، وهو يزيد بن مسعود النهشمي رضوان الله تعالى. هذا مضى شيء، طبعا استجاب وأبدى استعدادا لنصرة الحسين عليه السلام. ولما راح الكتاب إلى الحسين، الحسين استأنس بكتابه، لكن انقلب عليه من؟ جماعة ذولا قتل. 6 الآخرين واحد منهم كتب إلى الحسين يخذل الحسين، بقوا 5. دول ال5 4 منهم سكتوا عن الكتاب، ما كأن الحسين أرسل إليهم شيء، وأصلا ولا كأن هناك رسول جاء إلى البصرة يدعو، سكتوا تمام. ال5 منهم وهو المنذر بن جارود. هذا الرجل ابن زياد يصير صهرة. فالحين جاء كتاب، أنا شو أسوي؟ أتكلم لو أسكت؟ أخاف أسكت ويدري مين؟ ابن زياد. وهذا ابن زياد إذا علم ما في بعد إرحام وما إرحام، هذا كان يقتل الناس على الظنة والتهمة. فهذا بس بيجري أنه وصل كتاب من الحسين وما بلغه، هذا يقيم الدنيا ولا يقعدها. فهذا لخوفه فعلا جاء إلى بن زياد، ومو بس سلم وقال إن هناك رسول مثلا وسكت، لا، بل سلم السفيرة والكتابة وما يعني جرى إلى ابن زياد. وفعلا ابن زياد ألقى القبض على السفير، وقتل ذلك السفير رضوان الله تعالى عليه بسبب هذا الأمر. وهذا السفير ذكر في الزيارة الناحية ولعن قاتله. هذا السفير الثاني. السفير الثالث هو رضيع الحسين رضوان الله تعالى عليه، عبد الله بن يقطر. عبد الله بن يقطر الحميري، هذا رجل فتح عينه، بل ولد في دار أمير المؤمنين علي عليه السلام. يعني هذا رجل وين منشأه وحياته؟ كلها في دار أمير المؤمنين، وبينه وبين ولادة الحسين أيام. فهذا منشأه وحياته كلها مع الحسين صلوات الله وسلامه عليه. هذا كان لازم الحسين طبعا، إلى أن جاء الحسين إلى الكوفة، يعني خارجا من مكة إلى الكوفة، كان مع الحسين عليه السلام. الحسين احتاج أن يرسل رسولا إلى أهل الكوفة. بعضهم يقول لا، بعثه إلى مسلم خاصة ليس إلى أهل الكوفة. شاهد أنه بعثه إلى الكوفة، الآن إلى مسلم خاصة أم إلى أهل الكوفة العامة، أنه بعث ليؤدي رسالة معينة. هذا طلع توجه إلى الكوفة إلى أن وصل إلى مشارف الكوفة. أنت تسمع لعله في ليلة 5 من شهر المحرم إن البركان ويش مسلح. دي العبارة لا تتصور إنها يعني فيها مبالغة، لا، هذه تصف ترى إلى حد كبير الوضع الذي كان عليه أهل الكوفة. شلون يعني البر مسلح؟ يعني كانت محطات تفتيش في كل المناطق، مو في الكوفة تتكلم، لا، المناطق اللي محيطة بالكوفة مليئة بمحطات تفتيش قبلها والطريق الموصل إليها. هذا غير الدوريات التي كانت في الطريق، مثل الحر كان دورية تفتش في الصحراء، أكو محطات ومسالح ثابتة، غير اللي عند بوابات المدن
وأضف على ذلك كله وكله أنه متى ما ظفر برجل غريب ألقي القبض عليه. يعني هم محطات تفتيش، هم قول هذا تخطاها كل هالواحد، يشوفوك في منطقة أنت مو من أهل هالمنطقة، يلقوا القبض عليه. مو يلقوا القبض عليه عشان يشوفوا وش اسمه لأن أجرام، لا، يحققوا معه أنت من وما شأنك ها هنا وما تفعل وما غايتك ولمن جئت، يأخذوا من عنده كل. زي واحد يقول يمكن واحد يشدد كذبة ويمشي أموره، مو هذا يعتمد على التحقيق الذي كان يجرى بنحو يلقي القبض على من؟ على أصحاب الحسين. هذا لما جاء عبد الله بن يقطر ألقي القبض عليه في القادسية بقيادة الحسين بن نمير لعنة الله عليه. ألقى القبض عليه، وين يوديه؟ مباشرة يودوه إلى ابن زياد. ابن زياد هني يصير التحقيقية. ابن زياد قبل لا ينظر انت ليش جاي وانت لمن وانت كذا، شوف على طول يقول لهم كلمة، عشان ليش أقول لك يتضح حالهم من هذا الأمر. يقول له اصعد على قصر الإمارة على السطح والناس بيتجمهروا، وأريدك أن تتعرض إلى الحسين تشتمه، وجاب أوصاف ذكر بها الحسين لا أذكرها، تقول كذا كذا كذا. إذا فعلت هذا الفعل الحين وش تعال انزل حتى أسألك أنت وش حق وش جاي وش عندك حتى أنظر في أمرك. يعني هذا من البداية جاي ويش جاي يبين انت ويانا لو مو ويانا، انت من اصحابنا لو مو من اصحابنا، انت من جماعة الحسين لو مو من جماعة الحسين. وفعلا قال له تصعد، قال له اصعد. شوف هذه ميزات الرسل دول الان. يعني عبد الله بن الرزين هذا رسول، حتى في ان نص الكتاب حسين قال لهم اني باعث اليكم برسول، هذا هم رسول، لكن لا تتصور ان هذا يعني رسول ما إلى خصوصية. الحسين ما بيختار رسول هالشكل، لا بيختار أناس ذو حكمة ذو كفاءة ذو قدرة على أداء هذه المهمة، ويعرفوا كيف يتصرفوا. إذا كنت في حاجة مرسلة فأرسل حكيما ولا توصه. فقال له تصعد، قال له أصعد. بيصعد يشتمل الحسين ويتعرض إلى بديك الأوصاف، قال له أصعد. فعلا صعد، جمعت الناس تجمهرت، فإذا به يرفع صوته أيها الناس إني رسول الحسين بن علي إليكم، وها هو قادم إليكم فانصروه على اللعين ابن اللعين. وصار يشتم ابن مرجانة ويشتم بني أمية. بن زياد ويش ينادي ارموه من على القصر. تقول رواية فرموه من على القصر، ما يبغى يوقف، على طول رموه حتى ارتطم جسده بالأرض فتكسرت عظامه. بقى في رمق حياة. جاء رجل، بعض الروايات تقول هذا قاضي الكوفة آنذاك، فاستل خنجره وحز رأسه فمضى شهيدا رضوان الله تعالى عليه. هذا سفير ثالث. السفير الرابع هو قيس بن مسحر الصيداوي رضوان الله تعالى عليه. هم هذا حالة مثل حال ابن يقطر، لكن هذا بعث الحسين في منطقة أقرب إلى الكوفة، وبعث بكتاب حتى يخبر ويش إن الحسين وصل. وهذا فعلا لما جاء وظفر به مباشرة مزق الكتاب. شنو اللي في الكتاب؟ ما أدري شنو اللي في الكتاب، في كلام ما عندي اطلاع عنه.
مباشرة قالوا إذن أنت بعد ناخذك. خذوا وين؟ شافوا الجماعة متجمهرين في المسجد، قالوا يلا حنروح المسجد. اصعد المنبر وتعرض إلى الحسين واشتم. تفعل؟ قال افعل. فعلا صعد ونادى كما نادى ابن يقطر في الناس أنه الحسين ترى ويش قد قدمكم فانصروه ولا تتركوه. مباشرة قتلوه أيضا كما قتلوا مسلما، وقتلوا عبد الله بن يقطر وابن الرزين وهانئ بن عروة وهؤلاء الثلة. هذا سفير رابع. طبعا سفارتهم أنهم ماذا كانوا يحملون؟ رسالة الحسين صلوات الله وسلامه. هم أيضا أكو سفير خامس بعضهم يدرجه إلى هؤلاء، وهو حبيب بن مظاهر الأسدي رضوان الله تعالى عليه، لأنه أيضا خرج بإذن من الحسين عليه السلام في مهمة عن الحسين إلى القبائل التي كانت تحيط بكربلاء، ودعاهم لنصرة الحسين عليه السلام. هذا هم جاء وحمل الرسالة وبلغ أن انصروا الحسين صلوات الله وسلامه عليه، وفعلا استجاب جماعة وخرجوا لنصرة الحسين، ولكنه حيل بينهم وبين الوصول إلى الحسين صلوات الله وسلامه عليه. إذن هذول ويش؟ هذول 5 سفراء بعد 2. هذول الاثنين يذكر بعضهم يذكر أن هؤلاء هم سفراء، واحد اسمه حنظلة، واحد اسمه زيد أو يزيد، الآن التردد من عندي. ذول الاثنين ورد أنه الحسين عليه السلام بعثهم في أيام الهدنة بينه وبين ابن زياد، يؤدوا رسل كانت ترسل، لكن بعض العلماء يقول لا، الحسين ما صار بينه وبين ابن زياد إلا موقفين كلام، يعني يقول هذول سفارتهم غير ثابتة، لكن ذول ممن استشهدوا بين يدي أبي عبد الله الحسين عليه السلام، وذكرت أسماؤهم في الزيارة أيضا، فرضوان الله تعالى عليهما. إذن هذول الآن 5 بالبيان الذي بينته، و2 هناك كلام حول سفارتهما عن سيد الشهداء الحسين صلوات الله وسلامه عليه. شوف تأمل في ذولا شنو كان دور مهم يتأدوه. دول جايين يبينوا ترى الحسين قدمكم، الحسين وصل إليكم، انصروا الحسين، مو انتم دعيتوه؟ الحسين ما رفض دعوتكم بل أجابها، وها هو قادر. ولا تقولوا ما ندري الحسين ترى جاي، بعث إليهم بأكثر من رسول. ولا تقولوا ما ندري الحسين وصل لو ما وصل، بعث إليهم برسول. شوف رسل مختلفة بين فترات مختلفة، كلهم يقولوا ويش؟ ترى الحسين قدمكم. ذاك يقول خلاص الحسين وصل عند أطراف الكوفة، وأبد دولة ما كانوا ينصرون الحسين عليه السلام، وإلا آلاف اللي بايعت مسلم تالي في منتصف الليل يمر على بيوتهم، إذا واحد واقف على الباب يقوم يغلق الباب في وجه مسلم، إلى أن انقطع به الطريق عند دار طوعة، مرأة عفيفة، قال لها أمة الله هل سقيتين الماء؟ قدمت إلى ما شرب. قال جلس مسلم، جلس عند عتبة الباب. لما رجعت هي شافت مسلم جالس وامرأة عفيفة تخاطب أجانب، ارتابت، قالت له يا عبد الله طلبت الماء أعطيناك، ولكني لا أحل لك الجلوس على باب داري. قالت شربت الماء لا توقف على الباب، عيب على مثلك وقفة ببيوت لجناب، كنك جليل وشوفتك يا شهم
تنهاب لحلق دروح القمر غرب والنجم دار. معذورة معذورة يا حرة ما تعرف الواقف ايش عذره وما تعرفي اي امره. ضيفين تشفع لك الزهرة ضيفين تشفع لك الزهرة. يقلها وعينه مستديرة ما لي اهل ولا عشي وانا عمام بغير دي. انا مسلم الفاقد نصيره. انت سيدي مسلم انت مسلم ابن عقيل. قالها انا مسلم غران الملا من جاهم ابن زياد نكثوا باعته وامسيت وحدي في بلدكم مالي معين. وحدي انا كالطير مكسور الجناح. أدخلت مسلم إلى دارها قدمت له طعاما وشرابا ما أكل زاد وما شرب والليل ما نام. نادت طاعة سكن الراعى لتنضام. قالها أظن اليوم لي آخر الأي وراح ابنها الملعون ودى الخبر مسرور. بشرى الأمير ما عندك يا غلام؟ قال له إن فتى عقيل في دارنا فبعث إليه بابن الأشعث في جيش فخرج مسلم لمواجهتهم. قالوا له يا ابن عقيل لك الأمان. قال لهم لا أمان لكم يا أهل الكوفة. فصار يقاتلهم قتال الأبطال حتى عمدوا إلى الحيلة والمكيدة. ولولا القضاء والحيلة اللي دبروا حفرة وبميدانه حفيرة وستروا وبيها تقنطر والمحاسن جرحوا. وصابه بالاشعث يا ويل بمحجر العين. طاعة تصيح على السطح واشحل كسير. ليتك حضرت تشوف يا شيخ بن عمك الموثوق طايح وقادح مثل الطير مكسور الجناح. والله يا مسلم يا عظمها خجلتي بي حرمة وضعيفة ولا قدرت نحمي. لو الدواء قلبي لفت قلبي شان سلمت من كيدهم سلم على. قالها يا طوع اليوم ما تحصل سلام. بوصيك كان بهالبلد طبة ويتام. قولي لهم مسلم يبلغكم واجرج على الله والنبي سيد الكون. عظم الله أجورنا وأجوركم. أدخلوه على ابن زياد. قيل له لم تسلم على الأمير. قال اسكت ما هو لي بأمير. أميري حسين ونعم سرور فؤاد البشير. قال ابن زياد لا عليك يا مسلم سلمت أو لم تسلم فإنك مقتول لا محالة.
نادى على بكر بن حمران أجابه بالتلبية، قال اصعد واضرب عنقه. أخذ يجر مسلما حتى أمهله يصلي ركعتين. نادى بن زياد العجل وصاح الدع بن زياد في حملات محلوه بالعجل من قصر الإمارة للقاع. حزوا كريمة ومسلمة حزوا وكريمة والجسد يا وسف ذباه ينسحب ما بين الملوى فجعة الدين. ينجار شفنا اللي يستجير يكون ينجار وعنجت لحليف الشرف. ينجار صدق مسلم يا وسفه بحبل. ينجار وتتنامس بقتل علو جمية. تقول الرواية لما كان الحسين في طريقه إلى الكوفة وصل خبر مسلم وأبدى الحسين تأوه وتألم على مسلم. أبا عبد الله ما الخبر؟ جاني الخبر عن حال مسلم يا حزينة، يقولون من قصر الإمارة ذابنا وبالحبل في الأسوى جسمه يسحبونه وراس المشكر راح للطاغي هدية. قال علي ببنت مسلم أخذها صار يمسح على رأسها. أحست بذل اليوت كأني بها تنادي يا والدي والله عظيمة أنا صير من زغري يتيمة أثار الأبو يا ناس.